сильный в огне. Кто считает свои сны? Поклоняюсь темноте. على الاحداث بتتغير يا جدعان. نهار اسود. السلام عليكم. اهو في مفتاح. ايه ده؟ اي حاجه حلو. طيب نطلع ولا ايه؟ بس ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ايه ال ايه ال ايه ده؟ ايه اللي كان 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 ايه ده؟ ايه ده؟ كشف الشغال يا جدعان يا كشف. اطلع من ام البتاع ده. ايه ده؟ اشمعنى دي اللي منوره؟ يا جماعة كشاف راح في ايه؟ ايه ده؟ ايه الصوت ده؟ انا مش شايف. ايه ده؟ يا جدعان بقى يا جدعان. ايه ده؟ الصورة اتغيرت. الله. حد هيسحبني؟ بس كده. الو يا مية. Who am I talking to? Hi inspector, it's Angela from the department. ابا حاول برضه انزل لكم الترجمه دي. عايز ابقى انزل لكم الترجمه للالعاب اللي فيها انجليزي كتير. I just haven't been sleeping well. Have you discovered anything? We did some research in the Lamb Registry archives. The villa was purchased by Dr. DeSantis about 20 years ago. From the blueprints filed 5 years earlier, we know it must exist. A passage of about 50 meters down in the cellar. Maybe a bunker dating back to the war. The strange thing is that the doctor filed a new document last year, in which this passage no longer exists. It doesn't make sense that the doctor did some work to cover this additional space. It kind of disappeared into thin air. Hmm. That is indeed very strange. Okay. Great job, Angela. مين انجل دي يا طلع؟ هو انا مين اصلا؟ Find the secret passage. بحث عن ممر تقريبا او حاجة هي حاجة مخفية. يا خوازيق كده كلها ورا بعض ولا ايه؟ لا هو اشتغل. ايه ده؟ ايه ده؟ انا ما خدتش بالي. بتاع دي رجعت هنا. ايه الصوت ده؟ صوت عيل صغير. ايه ده؟ ايه ايه الايفكتس دي؟ ايه ده؟ دور ويمشي من هنا وخلاص مش هنناسبه. ايه ده؟ جلافزة ولا ايه ده؟ انت عايز ايه طيب؟ اسكتك يعني ولا اعمل ايه؟ اسكتك ايه ده؟ ده انت ده ايه ده؟ ده سلخوك ده ولا ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ مفتاح. That's too disgusting to touch. That's too disgusting to touch. طب هو كده هيضيع ولا ايه؟ That's too disgusting. يا عم مش وقت خده وخلاص. That's too disgusting to touch. خدني بس بقى بس بقى. يا نهار اسود. شكرا. مين اللي فتح؟ متشكرين والله يا جدعان. مين اللي فتح؟ بس بقى بس بقى. شوف لنا ام الابواب دي. الجلوزات دي لإيه؟ ماشي.
ممكن نلاقي مفتاح منهم ولا ايه؟ لا يا الله. طب اقول لك ايه، استنى اقول لك، انا عايز اترجم المفاتيح دي بتاعتي. استخدم هذا لفتح القفص في غرفة الطعام. مفتاح التاني، دكتور اوفيس كي تقريبا، اللي هو مفتاح مكتب. وانا زي الفل يا جدعان، انا بفتح لي جوجل ترانسليت. ماشي، زيادة التأكيد. فين بقى الحاجات دي؟ يا فوق يا تحت. هقول لك، استنى انا عرفت دول بتوع ايه. بتوع هنا مش دول مقفولين؟ اهو فتح. الله ينور. ايه ده، ما فتحت ده ليه؟ رخامة يعني ولا ايه؟ مش فاهم. ايه ده اهو، ايه ده؟ ايوه انا فاتح ده ليه يا عم؟ لا درسني ايه بس؟ ايه ده يا عم؟ اوعى يا عم، يا عم اوعى، انا ناقصك. يبقى فوق المكان الغريب ده. في قصر ولا في فيلا ولا ده ايه ده؟ بس لا مش فيلا، مش قصر. It sounds like it's coming from upstairs. Upstairs؟ ده فوق، الصوت ده فوق. ايه ده؟ تعالى هناك، دي كانت مفتوحة. دي lights are out again. نور قفل تاني، يا نهار اسود، نور قفل تاني، يا نهار اسود على اللي احنا فيه. الله اكبر. هني بابا، باب ده تحت. اسود، يا يا يا